صباح النور، صباح الحب، صباح النشاط والطاقة الإيجابية والسعادة. كي راكم البنات؟ كي صبحتوا؟ صباحكم برباحكم. نتمنى إن شاء الله نهاركم يكون مبارك وفيه بركة، ونتمنى إن شاء الله دخول مدرسي موفق لوليداتنا وربي ينجحهم، وإن شاء الله يا ربي نشوفوهم في المراتب العليا. صبحتوا مبكرين وصلتوا وليداتكم، ايا صاي نفضوا الغبرة على رواحكم وما تولوش ترقدوا يا الشيرات. ديروا قاعدة في رسانكم باللي كي تنوضوا الصباح ممنوع منعا باتا تعاودي تولي لبلاصتك. ديري قهيوتك وقعدي راسك حبيبتي، ايا ونوضي تقعدي لدارك القديانك وجدي فطورك على البكري، غسلي ميعناتك في الليل، راكي تعرفي بلا ما نقول، وحلي التواقي وقيسي الماء وديري الرغاوي في البكرة بركة. وجيتكم كيما العادة فيديو جديد ونهار جديد. حبيباتي الغاليات غادي نشارك معاكم التخميل تاع الصالون، غادي تشوفوا النتيجة النهائية كيفاش ولات الصاله تاعي، نقولوا الدخول المدرسي يعني النظام. وهذا الفيديو البنات تاع البارح خملت الصالون، البارح رحت شريت المشتريات، البارح درت كل شيء، والله لا تعبت. على بالكم في الليل كي رقدت طحت KO، c'est pour ça اليوم نوضت ناشطة ونوضت مبكرة، نوضت وانا كلي نشاط وحيوية. دروك صاي راه وقت الجد، وقت العمل، وقت النشاط حبيباتي، وقت نقابلوا وليداتنا ونزيروا رواحنا ونتشجعوا ونشجعوا بعضانا. قالك الكلمة الطيبة صدقه، ça fait plaisir انا كي تهضروا لي كلام محفز وطيب، و ça fait plaisir كي نعطيكم جرعة تحفيز وتشوفوا كيما هكا ونوري لكم باللي زعما كينا ماشي غير نتوما راكم شاقيات، ماشي غير نتوما راكيش وحدك يا اختي تكومباتي في الدنيا، كاع رانا كيف كيف وكاع رانا ربات بيوت وعندنا المسؤولية. ايا نديروا اليد في اليد ونشجعوا بعضانا. نهار قبل الدخول المدرسي حبيباتي خرجت هادوك السداريات برا يتهاووا، خرجت المطارح، هاويتهم، المخايط تاني حطيتهم في السمش وكاع. هادو الغلافات تاع المطارح كيما شفتو كنت غاسلتهم déjà كي راحوا الضيافة، غسلتهم هما وال tapis تاعهم، هيا ودرتهم في هذاك ال coffre ويقعدوا لي مقيين الحمد لله يا ربي. كنت déjà منقصه على روحي كيما قلت لكم من قبل، هيا وباقي لي غير هذاك الليزار نقلعه، من بعد نقلعه مسحت السداريات، درت الرغوه من مور السداريات، جبت ونشفت اعزكم الله. هيا وخملت صالتي، هذه هي خملت المطارح تاوعي. وهاكا ندير لهم طابله في الوسط، علاش البنات كي يبغوا يقروا يبغوا يحفظوا يريحوا تما. هذه هي الشيرات. وهنايا كنت نفرش لهم ال séjour تاعهم. هنايا بعد كاع ما خرجت الرغوه وحكيت وكل شيء، هيا عاود فوت بالامير بالكريزيل. وهنا كنت درت لهم هذاك ال séjour تاعهم. هذه البلاصة اللي en face للتلفزيون، ماشي هذا الصالون، الجهة اللي من هي تاع en face للتلفزيون صافي. تما يقعدوا كتريه الوقت، تما يريحوا كي يجوا من القراية يحطوا صوالحهم ويقعدوا يلعبوا كاع. هذه هي الشيرات. وهنايا قلت لكم جبت الليزار وهذه la nappe باش نديرها في الطابله، ومن بعد نبلاصي الليزار. شيرات ما قديتش صاي كي جات في الليزار افشلت، قلت من بعد كينا ونكمل مع اللي كانت عندي كيما قلت لكم البارح خارجه باش نشري المشتريات وكلشي. واللي ما شافتش الفيديو تاع المشتريات الدخول المدرسي وكيفاش حليت الشحيحه وشحال لقيت فيها تدخل في الفيديو اللي قبل هذا. حبيبتي الغاليات هنا بعد ما كملت هيا هذيك هي النتيجة تاع الصالون تاعي والحمد لله يا ربي. واليوم الصاله صبحت لي مخمله ومقيه، وها راني نقصت على روحي وحاجه مليحة. نروحوا للروتين تاع نهار اليوم حبيباتي الغاليات. كي نوض كيما شفتوا درت قهيوتي بالواقفيه، ما قعدت ما والو ما نكذبش عليكم. هيا وتانيك قضبت هذيك اللوبيا الحاجة الاولى قلت نقيها نوخرها من الطريق لخاطرش بغيت نديرها في العشاء. هيا ومن بعد جاب لي شوية مشتريات، هادو المشتريات الاسبوعية البنات. c'est bon مع الدخول المدرسي شنو اللي ندير خطره في السيمانة نقضي الخضرة تاعي اللي نسحقها وتشد لي سيمانه même ال ravitaillement. وكل سيمانه ندير كيما هكا، ماشي كيما كنا في الصيف نولي نقضي كل يوم وكل يوم يجيب لي حاجة، لا. هنا تاني كانت عندي هذيك الفلفله اللي شويتها معاكم في الفيديو اللي قبل تاع البارح وقيله، جبتها تاني باش نقيها كاع. هيا ونديرها في ال congélateur وراني متونسه غير مع قهوتي. وهذيك الطوماطيس كذلك كنت نديرها في la boîte تاعها ونستف المشتريات bien sûr. هنايا شوفوا شهيتكم في الجنة حبيباتي، جاب لي واحد الرمان سخفني هبلني. شوفوا ما شاء الله الله يبارك، هذاك الرمان احمر احمر وحلو سكر، ما قدرش نصبر عليه. قلت له حمبوك نقي لي وحده الا راك منجم. هايا هذه هي الشيرات راهي نقي لي. ونروحوا للفطور. شا درت الفطور الشيرات؟ درت الروز تاع خفيفة ظريف. باش يجوا ولادي يصيبوه واجد. هذه هي حبيباتي، وهذا هو فطورنا البسيط المتواضع، والحمد لله على النعمة اللي كتبها لنا ربي لنهار اليوم. هنا كنت غاسله كاع الماعين وال potager مقي ودويرتي مقيه، وهنا الفطور كان واجد. الشيرات درت لهم الروز، شوفوا بالزيتون، انا نديره يجي علامة واحد البنه، جربي حبيبتي بالزيتون. ودروك معايا القراية وكاع صافي. شا ندير البنات؟ صباح نوجد فطوري، des fois نزيد للعشاء، بصح كي ما يكونش عندي العشاء الصباح نوجد العشاء تاعي، parce que عشية مور العصر ما عنديش وقت، ومع اللي غادي يبرد الحال وتجي المشتى والنهار يولي قصير، مالي نوجد عشايا بكري. نتمنى حبيباتي ما تبخلوش عليا بالتعاليق تاعكم وكلامكم الطيب، وما تنسوش غير ال j'aime فضلا وليس امرا، والسلام.